طعنا هبلي كم يتعنيكم خبركم تملكتنا نساعات زيز مرتنا يوم حاصرت زينات حيزنا قريبنا لنا بسنة نحو وصي تمارو 12 خفلي فولي كالاي بركي قالامينو تمعراريو اب تفتنت تمارو 12 خفلي فولي كالاي بركي قالامينو او وصيت عينت تمرت فيزيكس صحتت بمفطارو اتي بيت تمرتي كونه بيرو تمرت تግራይ ናብ ዝምልከቶ አካል ጥራና قريبهم ጸኒሖም እዮም እቲ ዝተፈጠረ ጸገም ኣብ عينت تمرت فيزيكس ካብ ሱሳስ ተኣረመ ውጽኢት ፈተና ናብ ሚእቲ ከይ ተቀየረ ከም ዝተለቀቀ ሓላፊ ቢሮ ትምርት ትግራይ ዶክተር ኪሮስ ጉዕሽ አፍሊጦም እዚ ስዒቡ ድማ ናብ ዝምልከቶ አካል ብዝቀረበ ጥርዓን ውጽኢት ቶም ተማሃሮ ዳግማይ ተዓሪ ከም ዝተለቀቀን እዚ ስዒቡ ድማ ተማሃሮ 12 ክፍሊ ፉሊ ካልኣይ ብርኪ ቃላሚኖ ሙሉእ ብሙሉእ ናብ ዩኒቨርሲቲ መሕለፍ ነጥቢ ከም ዘመዝገቡን ምክትል ማኔጂንግ ዳይሬክተር እቲ ቤት ትምህርቲ ኣይተወልደ ብርሃን መረሱ ንድወት ኣብ ዝሃብዎ ሓበሬታ አፍሊጦም ኣብቲ ቤት ትምህርቲ ካብ ዝተፈተኑ 175 ተማሃሮ እቶም 95 ልዕሊኡን ውጽኢት ከም ዘመዝገቡን ሓቢሮም ኣለው ካብ ፉሊ ካልኣይ ብርኪ ቃላሚኖ ብተወሳኺ ኣብያተ ትምህርቲ ጽንሰታ ኒኮላስን ካልኦት ተፈጢሩ ዝነበረ ተመሳሳሊ ስሕተት ከም ዝተኣረመውን ሓላፊ ቢሮ ትምህርቲ ዶክተር ኪሮስ ጉዕሽ ወሲኾም ሓቢሮም ኣለው تكال مقبار السنة LWF أورد رايا جرجر بيت تمرتي شلامرب أورد رايا عزودما أبيات تمرتي مشارع حدا ألقان حاولتن لعلي حموش تميتن 50 شح برز قمتنا وتتمرتي بحاجز مبركاتو تقليصو اتحاجز نلعل شمون تميت تمهارو زوعل دفتر ارساسن سكربيتون مخانز قلصو اتحاباري LWF جنفر زوبادو بتقراي ايتا كبرم عفرا اتحاجز بسنك سئنتنا وتتمرتي تمهارو كام عد تمرت خيترفو زحجز مخانون قليصوم አለው بتزامد زينا ኣብ መቐለ ትርከብ ማሕበረሰብ ሱሉላ ንኽልተ ሚእቲ ተማሃሮ ጣብያ መቻረ ልዕሊ 140 ሽሕ ብር ዝዋግኡ ናውቲ ትምህርቲ ከም ዝሓገዘ ተሓቢሩ ከም ጸብጻብ ኣስናቀ መሐመድ محبر لمعات حصت بالعلى 300 شح بر وصا زعدغتهم ناوت تمرتي صحفت مسارحن بحجز ابركيتا اتا محبر ኣብ ወረዳ ሓውዜን ኣብ 3 ኣብያተ ትምርቲ ጣብያ ሓጸት ንዝመሃሩ ደቂ ሰዋኣትን ዝኸፈ ጸገም ንዘለዎም 271 ተማሃሮ ናውት ትምርቲ ነተን 3 ኣብያተ ትምርቲ ድማ ጽሕፈት መሳርሒ بحاجز أبركيتالا حاجز تجبرلهم تمهارو دك سواتن نبرتن بوجنهم نستجبرلهم حاجز ناوت تمرتي بمسكان كأسالنت كلوي قبائلهم مكتل أبومبر محبر لمعات حاتت إنجنير أبرها جبرتاتيوس حدا دفتر نحدا تمهاراي بزبل مري حسب كاب أبالات تولرتن فتوتن إتات أبياز تأخاخبتو إتوت كم بجسي نز حاجز كم زجبرت حبيرهم مكتل محداري وردا حوزين أي تبرهنا هايلاي إتا محبر كابزن العلي تنكرا أفتات أبياز اللوت أجمات نمفتح ኣብ ትገብሮ መንቀስቃስ ምምሕዳር ወረዳ ሓውዜን ኣብ ጎኖም ኮይኑ ከም ዝድግፍ ገሊጾም ሓበሬታ ርክብ ህዝቢ ወረዳ ሓውዜን ከም ጸብጸቦ محبر لمعات تግራይ ንምእቲ ኣዴታት ነበርት ከተማ ማይጨው ኣብ ምርባሕ ደራሁ ንምውፋር ዘኽእለን ስልጠና ከም ዝሃበት ኣፍሊጡ እታ ማሕበር ነተን መጥቦብትን ነፍሰ ጡር ኣዴታትን ኣብቲ ዘፈር ተዋፊረን ብቐጻልነት ዓርሰን ክኽእላ ልዕሊ 3 ሚልዮን ብር ደገፍ ከም ዝገበረትለን ድማ ኣብቲ እዋን ተገሊጹሎ ሰልጠንቲ ደቂ ኣንስትዮ እታ ማሕበር ንዝገበረትለን ድጋፍ ብምምስጋን ኣብ ዝተዋፈራሉ ስራሕ ጠንኪረን ከም ዝሰርሓ ተዛሪበን ኣተሓባሪ ቤት ጽሕፈት ማሕበር ልምዓት ትግራይ ጨንፈር ዞባ ደቡብ ትግራይ ኣይተ ካሕሳይ ወረደ ኣብ ትሑት መነባብሮ ዝርከባ ነፍሰ ጡር መጥቦትን ኣዴታትን ብምግቢ ዓርሰን ክኢለን ጥዕንኡ ዝተሓለወ ህፃን ንኽዕብያ ስልጠና ከም ዝተወሃበን ገሊጾም ስራሕ ንምትእስሳር ንመበገሲ ዝኸውን ቀለብን ደራሁን ዝውዕል በታ ማሕበር ደገፍ ከም ዝተገበረ ኣይተ ካሕሳይ ወረደ ወሲኾም ገሊጾም ከም ጸብጻብ ሃፍቱ ብስራት
معالت ديمقراسي انت خبرنا هاجرات أفريقيا زلاق السلامن لعلنا حقنا من رجاجات زلوا عقدا سنت العالم خانو حبرة أفريقيا أفليتو أبومبر محبر كوميشن حبرة أفريقيا محمود علي يوسف أهجراو معالت ديمقراسي مغنية بمقبر أبصحاب ومجلسي اتبعالنا أفريقياوان سلام ديمقراسي لعلنا حقن سنة من محدار زلوا عقدا سنت العالم خانو الرجاجيز اتحبرة أبد حرجات وأبزت أقعد صحف أبز معالتي ديمقراسي أبالات هاجرات نسلام نخلو حقوف معبالن سناي من محدار نمتنخر صعرتاتن كجبرا خمس جلسو أرديو اتما بومبر وشخم خمس جلسو حبرة أفريكان أبالاتون حزبتات أفريكان بحقتات ديمقراسن سناي من محدارن أم مجهر زلو توفاينت أرجاجيتام كم تصاب جبر جزابير قدامو كابناي وصا زينا دما بحماس تعقيتهم زلو اسرائيلاويان ناب عدم نخملسون اب سممع سلام كيبصحن زعقس زلو قداماي منستر بنجامين نتانياهو مخانو سدرا قدات غليصوم زاغيد بحماس تعقيتهم زلو اسرائيلاويان ناب عدم نخملسون اب سممع سلام كيبصحن زعقت بحتاو محلخا قداماي منستر بنجامين نتانياهو مخانو قداي سدرا ني بي بي سي غليصوم اسرائيل زحلف سمون اب لعل كواتار زكايدتهم مدقعتي وترو اب سممع كبصح اب زقربلو غيزي نتانياهو كم زبلاشو زرئي قبلون حبيروم قدما منستر اسرائيل بنجامين نتانياهو دما اتسقمتي نتوم بشوعات تقمتي كلتشحن 23 مدقعتي زودبو لعلوت مرحت حماس علامه زغبره بمخانو ملؤ بملؤ مخنياتاوي إلهم اللو إذا خمزنا هلو حيلتات إسرائيل عبل على كتما غازاز فتصمو كبيد مدقعت نفرتي أحيلهم قصيلهم للو ودب حبرات هاجرات بوغنو آفتت أميس تأوجوا لخبابي وتادراو قسقاس مقبر نسيفيلات ناب زيادة زعمق عنوات كم زدفقهم آتنققهم كم تصاب إفريم ردهي حضرت زينات ساعات زازمنا لوام قبر كيدان مساخم صانيحه زرزرنا بزغربنا تصفز خمسكو